واخواتي، اتمنى ان تكونوا بخير. اليوم غادي نعطيكم هذه الوصفه اللي زوينه بزاف، الكحبه والسعال الجاف للاطفال والكبار. غادي ناخذوا اللفت كما كتعرفوا، اللفت الابيض. حطيت لكم وصفه عليه بانه كينقي السنان، واليوم غنعطيكم هذه الوصفه للكحبه وطرد البلغم. غادي نحكوا اللفته وغادي نزيدوا عليها ملعقتين من العسل ديال النحل، يعني هاد العسل اللي عندي يعني ديال الكاليبتوس. وانتوما يعني اي عسل اللي ما عندوش العسل كيدير السنيده. وغادي نبيتوها ليله كامله حتى كيطلق السير ديالها، ومن بعد كنتناولو. بالنسبه للاطفال كنعطيهم في الليل ملعقه، والكبار حتى هما كياخذوا على حساب الوجبات ديالهم. هاد الوصفه مفيده بزاف بزاف، مجربه. كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بصحه وسلامه، وكنتمنى يا ربي تنال هذه الوصفه الارضاء ديالكم، والى وصفه اخرى ان شاء الله.